بصح صبري. مرحبا بك، ما شاء الله. جات عندنا اليوم زينه، تحداتني في فيديو، طيبت la viande تاعها، خرجت خير من تاعي، ما شاء الله، الله يبارك. واليوم راهي جات باش انا نخلف لها الدار ونتهلا فيها. هكذا، واش ندير لك اليوم؟ واش نطيب لك؟ طيب لي بطاطا وحدة. صح، ندير لك بطاطا وندير لك واحدة اخرى شابه بزاف معها. هكذا، هاي ندخلوا، راح نديروها كيف كيف la commande تاع الزينه، ومن اذا حاب يدير لكم برومو هي تقول لي دبر راسها، sinon نخلوها غير ليها. شوفوا ايش عندنا، عندنا هنايا كتف ما شاء الله، هاوليك هاهي بارك هكذا. شوفي الا ماشي سخون، ماشي سخون، نحيلو العظمة انتيا جبديها. hop، شتي كيفاش نحات؟ سهلة ما شاء الله. تحبي poulet crispy مقرمش؟ على بالي بلي تحبي poulet crispy، زوج poulet crispy. même هذا. وال camembert bien sûr، هذا طيبته spécialement على جالك. شوفي كيفاش يجي، شوفي زينه، شوفي. اوه، تحبي الفرامج؟ عاملي كامونبير دوقي تشوفي، ونزيدوا لها la sauce تاعها. هاي ديري انت la sauce، هاك ديريها فوق المشوي، زيدي زيدي غرف واحدة اخرى من هنايا هكذاك مع موخيطو. هذه هي la commande تاع زينه. هذه نديروها لهم برومو ليهم ولا ما نديرها لهمش؟ نديرها لهم. شحال نديرها لهم؟ قولي لي في ودني بصح الصبر. هذه نشربها هذيك في الكاس direct، هذه ما نسقيوش بها. قولي لي بصح شحال نديروها في ودني، قولي لي. بزاف. ها قالت لكم بزاف، هذه هي. وما داك نقول لكم شحال ال prix تاعها. وهاوليك ال dessert اللي درناه لزينه، assiette fruits، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك، شابه كما هي صحتها. خيركم، يعطيك الصحة على الماكلة. صحتك، عجباتك؟ عجبتني بزاف. بالك باك يقول لك عبدو شكون لحم بنين، تقولي له عبدو، قول له تاع هشام كوك يا اخي. هكذا تفهمنا؟ هاي صح، bye bye، قول لهم bye bye. bye. bye bye.